النهارده فيديو بسيط هنعمل مكعبات البطاطس المقليه في الاير فراير بمعلقتين زيت بس، لان النهارده عندي يوم تفليته. اعمل بطاطس مقليه وبيض مدحرج وشويه سلطه، اي حاجه بقى موجوده عندي في التلاجة. المهم النهارده هنعمل البطاطس المقليه بنفس الطريقه اللي عملنا بيها البطاطس قبل كده، لان لسه بتسال عليها. انا لا بسلق البطاطس ولا بنقعها ولا بحطها في الميكرويف ولا بعمل الحاجات دي كلها. بعملها بطريقه بسيطه جدا، بقشر البطاطس الاول وبعدين اغسلها وهي لسه سليمه قبل التقطيع عشان ما يكونش فيها اي ميه. قطعيها بالشكل اللي تحبيه، على شكل صوابع او مكعبات صغيره زي ما انا عاملاها كده. ما تكبرهاش عن الحجم ده عشان ما تاخدش وقت معاكي كبير في التسويه. البطاطس زي ما انت شايفه ناشفه خالص، ما فيهاش اي ميه. لو غسلتي البطاطس هتضطري ان انت تنشفيها عشان ما تعملش بخار كتير في الاير فراير وتطلع طريه. وهنزل عليها بمعلقتين زيت واقلبها كويس عشان تتغلف كويس بالزيت. وهسخن الاير فراير دقيقتين على درجه حراره 200، وبعدين هنزل بالبطاطس على الشبكة على طول. أنا شايفة إن أفضل تسوية للمقليات بتكون على الشبكة على طول، أفضل كتير جدا من ورق الإير فراير أو الطبق السيليكون، لأن الوظيفة الأساسية للإير فراير هي القلي، وبتشتغل بخاصية تدوير الهواء السريع عشان تطلع المقليات مقرمشة ولونها ذهبي شبه المقلية في الزيت. لكن انت لما بتحطي ورق اير فراير او طبق سيليكون تحتها، انت كده بتمنعي دوران الهواء، زائد ان الزيت الزياده مش هينزل تحت في الحله. لو هم شايفين ان الشبكه ملهاش لازمه ما كانوش عملوها كده، كانوا عملوا حله بدون شبكه. وعشان كده البطاطس وباقي المقليات بتلزق في ورق الاير فراير وتطلع طريه حتى لو نوعه كويس ودهناه زيت. اول برنامج عندي هنا في القلايه اللي بشاور عليه ده للبطاطس المجمده والمجمدات عموما زي الستريبس والبانيه والحاجات الجاهزه. لكن البرنامج التاني ده هو ده بتاع البطاطس الفريش. وقت البرنامج 38 دقيقه على درجه حراره 180. لكن طبعا كميه البطاطس دي مش هتاخد الوقت ده كله، تاخد 38 دقيقه لو انا حاطه 1200 جرام. وكده عدى من الوقت 15 دقيقة. أنا سبتها عشان تستوى براحتها وما قلبتهاش وهي لسه طرية. لو قلبتيها وهي لسه طرية هتتكسر منك. فصلت الشبكة عن الحلة عشان أحركها بالشكل ده عشان أقلب البطاطس. أنا بقولكم على تفاصيل، أنا عارفة إن في كتير منكم بقى عارفها، بس أنا لسه لغاية دلوقتي بشوف ناس بتشيل الشبكة بالحلة، وده طبعا تقل كبير على الإيد وبتسبب إنها بتتكسر منهم. وآخر دقايق بعد ما البطاطس بدأت تاخد لون طلعتها كل 5 دقايق، قلبتها ودخلتها تاني. وكده إجمالي الوقت لكمية البطاطس دي أخدت مني 26 دقيقة على درجة حرارة 180. ولو حابة في الآخر عايزاها مقرمشة أكتر وأخدة لون أكتر ممكن تزودي دقيقتين على درجة حرارة 200. لو ملاحظة إن في قطع بطاطس كده أخدت لون أحمر زيادة، كانت بطاطساية كده صغيرة طرية. طالما أخدت اللون ده يبقى البطاطساية دي ما كانتش بطاطس قلية. وبعد الفيديو ده ما عادش عايزة حد يقول لي البطاطس ليه بتلزق في الإير فراير أو بتطلع مجلدة. وسريعا هنضف الشبكه معاكم. لما بكون عامله بطاطس مقليه انا ما بغسلش الاير فراير. بعد ما بخلص الاكل خالص بسخنها دقيقتين على درجه حراره 200، ترجع تسخن تاني، وكل الزيوت اللي في جناب الشبكه بلاقيها سايحه. بمنديل مطبخ زي كده وبمسحها كويس جدا، خصوصا جناب الشبكه. المنديل بيمتص كل الدهون ومش بتحتاج لغسلها. وحاولي تنضفيها في نفس اليوم، ما تسيبيش الدهون تتراكم في الجناب عشان بتلزق وبتبقى رخمه بعد كده في التنظيف. وما تنسيش تقلبي الشبكه من الناحيه التانيه وتمسحيها برضو. وهشيل ورقة الاير فراير اللي كنت حاطاها تحت، وهمسح كمان الحلة. بس كده. ولو عجبك الفيديو متنسيش اللايك والشير، واكتبي لي رأيك في التعليقات، واشوفكم على خير في فيديو جديد بإذن الله.